السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة البلوك لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير أو بلوزة أو بلوفر أو طاقية أو أي حاجة طبعا ممكن تخطر على بالنا في الكروشيه. شرحت معاكم مربع البلوك زي ما احنا شايفين بطريقة المربع، وشرحنا كمان المستطيل ابتديناه بشكل مستطيل، والنهارده ان شاء الله هنشرح مع بعض طريقه عمل الغرزه بشكل مسطح، ان انت بتعملي مجموعه من السلاسل وبتبتدي تشتغلي بيها لغايه ما توصلي للطول المناسب للشغل اللي بتشتغليه. عدد سلاسل البدايه، واتمنى طبعا ان غرزتنا النهارده تكون سهله وبسيطه عليكم وتنال اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. عدد سلاسل البداية بتكون من مضاعفات رقم 4، يعني بفضل أضعف 4 لغاية ما بوصل للمقاس اللي أنا حابة. في النهاية بزود سلسلة بالإضافة ل3 سلاسل ارتفاع، يعني بردك 4 ممكن أدخلها من ضمن المضاعفات، بس كان لازم أحدد لكم كل حاجة بالترتيب. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بنبتدي نعمل مجموعة من السلاسل من مضاعفات رقم 4. بنشتغل بلونين عشان دي باين شكلها، وزي ما احنا شايفين الغرزة لازم يكون فيها لونين أو أكثر. هسيب مسافة من الخيط، بشتغل بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسيب مسافة من الخيط ولف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في العقدة الدبابية. بسم الله الرحمن الرحيم. عشان أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله، 1 2 3 4. هرجع 1 2 3 4 وهكذا 1 2 3 4 لغاية ما أوصل للمقاس اللي انا حباه. 1 2 3 4 1 2 3 4. نعمل كمان 4 1 2 3 4. طيب بالشكل ده عملنا مضاعفات رقم 4 زي ما احنا شايفين. نبتدي بعد كده نزود سلسلة بالإضافة ل3 سلاسل ارتفاع اللي بعتبرهم عمود بلفة، لأن احنا بنشتغل في غرزتنا النهاردة بغرزة العمود بلفة وغرزة الحشو. يبقى هزود سلسلة، دي بقية العدد بتاعي، وصل 3 سلاسل اللي بعديهم 1 2 3 بعتبرهم العمود اللي طالع من فوق السلسلة اللي هي الأخيرة دي. يبقى هنسيب 1 2 3 4 وهروح لرقم 5 ابتدي اشتغل عمود بلفة كمان. طيب ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بقوا حلقتين، بسيب 1 2 3 4 وبروح لرقم 5 في الحلقة الخلفية الباك لوب، ادخل اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الإبرة، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، يبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. هكمل كمان 2 عمود بلفة على الفراغين اللي جايين، يبقى كده 2 3. بعد كده هاخد سلسلة مسافة، هسيب تحتها فراغ والف الخيط على الإبرة، بسيب الفراغ واروح اشتغل 3 عمود بلفة. 1 2 3. سلسلة، هسيب تحتها فراغ واروح اشتغل 3 عمود على 3 سلاسل اللي جايين. 1 2 3. غرزة من الغرز البسيطة جدا المميزة، نقدر نعمل منها شال مستطيل، تقدري تعمليها من مفارش، ملابس، شنط، كوفية، طاقية، اي حاجة يعني ممكن تحبي. بلف الخيط على الإبرة بعد ما اخدت سلسلة، اسيب فراغ واروح اشتغل 3 عمود. 1 2 3. سلسلة بسيب تحتها فراغ و3 عمود. 1 2 3. سلسلة بنسيب فراغ ونروح نشتغل 3 عمود. 1 2 3. سلسلة، هسيب فراغ واروح اشتغل 4 عمود زي ما ابتديت ب4 عمود، بختم ب4 عمود، بسيب سلسلة 1 2 3 4. 1 2 3 4. بقى هغير فيه اللون، بيكون معايا على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين بنفس اللون. هرجع اسيب اللون اللي انا بشتغل بيه وهروح اجيب بقى اللون الجديد اللي هبتدي اضيفه ونشتغل بيه غرزة الحشو. الف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده.
وبدخل داخل الحلقة اقفلها عقدة بداية. دايما بحب اقفلها عقدة بداية. نقدر على فكرة نسحبها من غير ما نقفلها عقدة بداية، بس انا بحب امن الشغل اكتر. هسحب الحلقة دي من تحت الحلقتين الموجودين عندي ايه على الابرة، وبظبط طول الغرزة اللي تحت. برتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو في اول فراغ بيقابلني اهو. بدخل بشتغل غرزة حشو. بشتغل غرزة الحشو ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين الف الخيط واخرج منهم. فوق التلاتة عمود اللي جايين باخد 3 سلسلة مسافة، 1 2 3، وهسيب تحت ال3 سلاسل اللي خدتهم دول ال3 اعمدة دول مش هشتغل فيهم. فوق السلسلة بدخل واشتغل غرزة حشو، 3 سلسلة، 1 2 3، بسيب تحتهم 3 عمود واروح فوق السلسلة اشتغل حشو، 1 2 3، هسيب ال3 عمود وادخل اشتغل حشو، 1 2 3، هسيب ال3 اعمدة واشتغل حشو، 1 2 3 سلسلة، وتحت ال3 سلاسل بسيب 3 عمود وادخل اشتغل حشو، 1 2 3، هسيب ال3 عمود تحت ال3 سلاسل واشتغل حشو، 1 2 3، هسيب ال3 اعمدة، وفي تالت سلسلة او اخر سلسلة ارتفاع عندي من فوق هنا اهي، لان انا عندي هنا واحدة اللي انا اشتغلت من فوقها ال3 سلاسل، وبعد كده بعد 1 2 3 ادخل اخرج بالخيط بالشكل دوت. معايا حلقتين، هسيب بقى اللون ده وابتدي اجيب لون جديد. نجيب اللون الرمادي. لو حابين تشتغلوا بلونين بس يا بنات هنسحب معانا اللون الاصفر من الجهة يعني في للجهة التانية تاني. خلاص نجيب لون تاني. عقدة بداية وبسحب الحلقة الجديدة من تحت الحلقتين اللي عندي على الابرة. في المكان ده هبتدي بقى اكرر السطر رقم 1، برتفع 1 2 3 والف شغل الناحية التانية. انا محتاجة اخد معايا اللون الطوبي بقى الجهة التانية، فبسحبه في ظهر حرف الفي زي ما احنا شايفين للسلاسل بالشكل ده. فوق ال3 سلاسل بقى بشتغل 3 عمود بلفة، اما ان انا اشتغل على الحلقة الخلفية للسلاسل او بنزل من تحت السلاسل مباشرة، وده اللي انا بفضله، واشتغل 3 عمود، 1 2 3، هاخد سلسلة فوق غرزة الحشو وبسيب غرزة الحشو، بروح بقى لل3 سلاسل واشتغل 3 عمود، 1 2 3، سلسلة فوق غرزة الحشو واللي في الخيط على الإبرة، بسيب غرزة الحشو تحت السلسلة واروح اشتغل 3 عمود فوق ال3 سلاسل، 1 2 3. تركيبة الألوان بقى تقدري تعدليها زي ما انتي حابة، تدخلي مجموعة ألوان متناسقة زي ما انتي حابة تشتغلي بيها، تقدري تغيري فيها بطريقة مختلفة جدا في الألوان، 1 2 3، سلسلة، أسيب تحتها الحشو واروح اشتغل 3 عمود، 1 2 3، سلسلة، 1 2 3، سلسلة، بسيب تحتها الحشو وبعمل 3 عمود، 1 2 3. هنبص نلاقي غرزة الحشو اللي كانت عندي تحت بشتغل فوقيها عمود بلفة وابتدي اغير اللون، بخرج من حلقتين وارجع اخد تاني اللون الطوبي واخرج بيه من الحلقتين اللي عندي على الابرة، وابتدي اشتغل بقى سلسلة والف شغل الناحية التانية. اذا حابة اخد اللون الجراي تاني رمادي معايا الناحية التانية بسحبه من الناحية التانية. لو حابة اسيبه هنا وابتدي بقى اضيف، يعني مثلا انا بسيب اللون الثابت معايا هو اللون الطوبي، بعد كده بفضل اضيف في الوان لغاية ما اوصل ايه لعدد السطور اللي انا حباه وعدد الالوان اللي انا حباها. بشتغل فوق اول فراغ غرزة حشو و3 سلاسل، 1 2 3. خلاص ببتدي اكرر بقى ايه نفس الخطوات السطر الاول والتاني. ارتفاعي كله للغرزة بيكون هو تكراري للسطر الاول والتاني فقط لا غير، مفيش اكتر من كده. 1 2 3 سلسلة، بسيب تحتها 3 اعمدة، فوق السلسلة باخد حشو، 3 سلسلة وحشو فوق السلسلة، 3 سلسلة وحشو فوق السلسلة،
3 سلسلة، 1 2 3 بس تحتهم الأعمدة، وبروح للحشو أشغل للسلسلة أشغل حشو. 3 سلسلة، 1 2 3 بسيب تحتهم 1 2 3 فراغات، واروح فوق السلسلة وبشغل غرزة حشو. 1 2 3 بسيب ال3 أعمدة، وباجي هنا بقى عندي السلاسل ال3 آخر سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3 باخد منها حلقتين واشغل فوقيها غرزة حشو. اذا هغير اللون، احنا عارفين بنغير اللون في اخر حلقتين. مش هطول عليكم، انا حبيت بس نعمل مراجعة سريعة كده على غرزة البلوك، بحيث ان احنا يكون معانا كل اشكال غرزة البلوك، سواء بشكل مسطح كده على اساس غرزة بمجرد مجموعة من السلاسل، او بشكل مستطيل زي ما احنا شايفين بالشكل ده، ان احنا ابتديناها بشكل مستطيل زي مستطيل الجراني، بس طبعا ده مستطيل البلوك. وكمان شرحنا مع بعض مربع البلوك، بحيث يكون معانا 3 اشكال للي يحب يشتغل باي شكل فيهم. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى يا رب يكون سهل وبسيط، وكل الفيديوهات تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ومتنسوش تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.